سي الدكتور، بغيت نسولك، شفت السي بارك والنقطة ما بقاوش كيبانوا في القهوة هاد الايامات، ياك ما كاين باس؟ وبيني وبينك راهم دايرين اعتصام في دار السي مسعود. اعتصام اعتصام، عيت الساكت من الاعتصام، اعتصام اعتصام، زادوا فيه. سي الدكتور، انت دابا قاري وواعي وكتفهم مزيان في هادشي هذا، قول لي اشنو الحل لهادشي؟ لو كنت في بلاصة مسعود غادي نعلن على اجتماع طارئ، غادي نجمع جميع الاطراف خصوصا النقطة، وغنتصنت مبارك وغنتصنت النقطة بقلب مفتوح. واسي الدكتور، على داكشي اللي في خبري انه السي مسعود اجتمع معاهم وجلس معاهم، ولكن هما اللي ما كذبوا عليك. مسألة واضحة.